خذ ما تبي يا صاحبي واطلب رضاك، والله ما اغفل عنك لو ربع ساعة. أنا حياتي يا هوى البال تفداك، ما لي بغيرك شف ولا لي طماع. لجيت بذكر ما مضالي بلياك، ضاقت بي الآفاق عقب اتساع. يا كثر هم النفس من طول فرقاك، أقبل حزن قلبي وزاد التياع. ما كنت أصدق فيك تتبع من أغواك، وشلون تسمع في هرج الإشاع. يا صاحب لا تحرمه من تمناك، وخلني يحبك لا تسبب ضياع. خلني يحبك لا تسبب ضياع.